السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. اخواتي، للناس اللي عم تسأل انه انا ليش بطلت انزل على هاي القناة، هلا راح اقول لكم ليش. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اخواتي، هاي القناة شقد ما راح انزل عليها الفيديوهات، حتى لو استنيت لحتى احقق شروط الربح على الفاضي، ما راح استفاد شيء، لان حساب الجوجل عامله انا سوري، حساب سوري مو حساب برا البلد. عرفتوا شو؟ انا فت هيك شو من كان، انا ماني حقق شروط الربح، انا بجوز اتعب سنة وسنتين وثلاثة واخر شيء على الفاضي، يعني ما راح استفاد منه ولا ربع ليرة. فتحت قناة جديدة، هلا راح اقول لكم الاسم، راح احط لكم الرابط باول تعليق. اسم القناة محمد حسين وحرف H حرف M. بعد يمكن 14 15 يوم راح اغير الاسم بين ما يجيني طلب تغيير الاسم. هديك القناة عملتها ايميل تركي، يعني بحال اذا حققت شروط الربح راح دغري انه استفاد منها، راح اربح منها، عرفت شلون؟ راح اضل مصاري من وراها. اما هاي القناة كل هالتعب وكل هالعذاب كله على الفاضي راح يكون، يعني ما راح يناني لجيبي ولا ربع ليرة، عرفت شلون؟ لهيك انا راح اتم انزل هاي القناة محتوى، بس راح اغير المحتوى، غير محتوى. هديك القناة دقة تصوير احلى ودقة صوت احلى ودقة صورة احلى، عرفت شلون؟ ومحتوى كتير حلو بهديك القناة. بتمنى من كل الناس اللي متابعتني هاي القناة يروحوا يشتركوا بهديك القناة ويتابعونا عليها ويدعمونا فيها. اخواتي، والقناة الجديدة، اللهم صل على سيدنا محمد، الاحد بالليل بنزل فيديو، والاربعاء بالليل بنزل فيديو، والجمعة بالليل بنزل فيديو، يعني 3 ايام بالاسبوع. هذا التوقيت مثبت، يعني كل 3 ايام بالاسبوع بنزل الفيديو، انه كل 3 ايام بالاسبوع بنزل فيهم فيديوهات، عرفتوا شلون؟ بتمنى من كل اخواتنا المتابعين على الصفحة هاي، صفحة محمد حسين حرف M، يروحوا يشتركوا بهديك القناة ويدعموني. والله يجزيكم الف خير يا رب، ويخلي لكم ابهاتكم وامهاتكم واهاليكم.